الزفزافي خرج من الحبس، الله يطلق سراحو. ماذا بينا يخرج هو كما كان الحال، تيبقى ولد بلادنا، الله يطلق سراحو والله يعاوننا كاملين على بلادنا، كاملين نتعاونوا على بلادنا. انا ما ضد حتى شي واحد. غادي نصلح واحد الخطا. انا واحد البارح كتب لي في commentaire: خويا يوسف، انت ضد مطالب الشعب. انا عمرني ما كنت ضد مطالب الشعب، بالعكس، انا مواطن مغربي وولد الشعب. انا ما رئيس الحكومه، ما وزير الصحه، ما برلماني. انا واخا يقول لي طلع البرلمان، اقسم بالله ما نطلع. انا داعي باش نحمق راسي. انا هديت حياتي للوطن فقط، نخدم وطني في سبيل الله، ما يعطيني حتى شي واحد. انا اللي تعطيني هو الله سبحانه وتعالى. الشي راه ملي تتفرح شي واحد او تدخل الفرحة في قلوب شي واحد، كون على يقين راه يفرحك الله احسن ما شي واحد يفرحك، فهمتي؟ اذا اخويا، انا ماشي ضد الشعب، انايا لحقاش انا ولد الشعب، انا ولد حومه شعبيه. الناس في اوروبا تيجيو ونساو والديهم. انا ما كاملة 10 شهور ودرت شي حوايج اللي ما يديرهمش واحد 20 عام في اوروبا. سبوني، ما خلاو ما داروا، جميع الاتهامات اتهموني بها، ولكن ما فشلتش. علاش؟ حيت دائما عقلي وقلبي في بلادي، وانا صافي مع الله سبحانه وتعالى. انا بغيت نتجمعوا كاملين حنا الشباب، وكنا نكونوا يد في يد ونتعاونوا ونتحانوا على بلادنا ونهزوا بلادنا درجه درجه. ما نتسناوش الحكومه، حنا ما عندنا ما نديرو بالحكومه. حنا عندنا واحد اللي تنثقوا فيه وتنحبوه، هو الملك محمد السادس. من غير الملك محمد السادس حنا ما تنثقوا في حتى شي واحد. وعندنا واحد السيد حتى هو اللي تيخدم، الله يعمرها سلعه، مدير الامن الوطني السي الحموشي. انا هادو بعدا عزاز عليا. شي وحدين الله اعلم، ما نقول لا شفار ولا قمار، قاش اللي تيعلم الغيب هو الله سبحانه وتعالى. قاش ما نقول شي حاجه، ان بعض الظن اثم. ولكن حنايا الشباب الا درنا يد في يد، راه غادي نخدموا مع ملكنا وغادي نفتخروا بملكنا وغادي نزيدوا بلادنا القدام. غادي يقول لك يوسف واحد اوروبا، شي اوروبا. خويا، باش نقولها كل واحد، رسالة لكل واحد باغي يجي لفرنسا او جاي باغي يجي لاوروبا، اقسم بالله لا التليفون تيقيل يصوني الا الناس من اوروبا تيطلبوا المساعده. اوروبا الا ما عندكش la famille مزيانه هنايا اللي تعاونك وتوريك فين تجي وتدبر لك على الخدمه، بلا داعي تحلمي تزوجي واحد ولا تزوجي يكذب عليك الكذاب. قسم بالله اللي تيكمل الشهر ديالو بلا اله الله ولا بالكريدي. ما عدا كاين الناس اللي هنايا جاو قدام، اللي ميسرين وخلقوا هنايا. الشيء اللي خلق هنا ما تخافش عليه، عنده المشاريع ديالو ولا عندها المشاريع ديالها ولا عندها الخدمه. هنا في فرنسا تتخدم، يقدروا يعطيوك مليون و40، 2 مليون. انا تعرف ناس يصوروا 7 المليون من la famille ديالي، 8 المليون كاع في الشهر. تيعطيوك 8 المليون ولكن تيحيدوها لك. انت راك كاري او دارك هنا، راه دارك هنايا، ملك دارك. كاين ناس دارهم، حنايا دارنا هنا، وفي راس الشهر ولا dernière د العام تتجيك الضريبة ديال الدار. ولا كنتي كاري، في la dernière د العام تتجيك الضريبة ديال الدار وتتجيك الضريبة ديال الزنقة اللي تتمشي فيها والضريبه ديال الجرده، وتتجيك انك تتخلص. يقول لك راه حيدنا لك واحد شوية باش نعطيوها لواحد اللي ما خدامش. ولا عندك شي حاجة تتخلص عليها الضريبه. كل شيء بالضرائب هنا في فرنسا، كل شيء بالضرائب. تتولي انت خارج بالشهر بلا اله الا الله محمد رسول الله. كاين مسكين اللي عنده الوليدات، هذيك فلوس الوليدات تيخبعها والاخرى تيعيش وتيحرم راسهم بزاف ديال الحوايج باش يهود البلاد. اذا هذا هو المشكل اللي لقيت مع واحد الجالية مغربية اللي هما ما خدامينش ما ردامينش وعايشين بال chômage، نهار كامل هو مقابز الفيسبوك والواتساب يوتيوب، صافي حاضر. تيشوف الزروالي هو المغرب جاي، تيقول لك هو الفلوس الناس. لا لا حبيبي، ربي عاطيني رزقي وتنهود برزقي وتنطلع برزقي. لا داعي باش نطمع في الناس ولا ندي ديال الناس، حيت الا ديت ديال الناس راه هادي عندي الجزاء، ولا مشيت برزقي راه عندي الجزاء. انا تنختار الطريق اللي هي زوينه، اللي ديما تطول، ماشي الطريق اللي خايبه. ماشي واحد النهار تيوقفوني الناس واش شفار نصاب. لا، نخلي انا خارج من الجامع: خويا الزروالي، شي تصويره معاك، تنفتخر. هذا هو اللي بغيت انا. شي طريق الشر عندها وقت تا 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 تحصل، ولكن المعقول تيدوم. انا عمرني ما غادي نكون ضد الشباب، وعمرني ما غادي ننسى بلادي، وعمرني ما غادي ننسى ولاد بلادي، لانه هاد اللحظة هذه اللي انت. تتفرج فيا او واحد تتفرج فيا، كاين مسكين اللي جاي العيد وراه ما عنده حتى شي حاجة في جيبو. كاين اللي مسكين جاي العيد راه ولادو تيبرزطوه، بابا شري لنا حوايج العيد، او مرتو تتنقر عليه، تيمشي يقلب على الخدمة ما تيلقاهاش، تضيق به الدنيا، تيبقى يبان له اي حاجة يديرها. واكثريه مسكين الا ما كانش عارف في الدين الشيطان تيلعب به كيما بغا. هذيك المراة كذلك تتقول مسكينه، تتشوف ولادها تتقطع راجلها، تقدر كاع تفسد، هنا تيوقع الفساد. او بنت تشوف باها وتشوف ما، هنا تيوقع الفساد. اذا انا ما تلوم حتى شي واحد، وما تلومش انه الانسان الا بغى يطالب الحقوق ديالو خصو يطلب الحقوق ديالو. ولكن قال لي واحد شكون ياسين، انت عياش. انا عياش اخويا والله انا ملك العياشه، انا اللي تنفرق العياشه، تنعطيهم ورقة ورقة وتنجلسوا. الله يهديك اخويا العزيز، انا تنقول عاش الملك حيت عزيز عليا ديك الملك. خلينا في الموضوع حبيبي، اسمع الهضرة الزوينه، اسمع لا حول ولا قوة الا بالله. خوتي حنا راه كنا خوت وكنا احباب. اخبارك انه بعض المرات تنكون دايز في الطريق وتنتفكر ان واحد الشاب مسكين خارج يقلب على الخدمة وما لقاهاش، خارج مسكين يقلب على الخدمة وما لقاهاش. كيفاش هذيك النفسانيه ديال هذيك الشاب مسكين اللي هو راجع، اللي راجع لدارهم وغادي تسولو اختو ولا تسولو مو ولا تسولو ولدو ولا مرتو، كيفاش غادي يستقبلهم؟ بالسيف هاد الشاب او هاد الشابة، سمحوا لي حنا تنهضروا بالساعة الساعة، حنا كان ديما تنهضروا بالساعة. بالسيف هاد الشاب هذا ما يدير المخدرات ويدير هاد الشيء راه تنقولوا وانا تعترف بها. يوسف الزروالي تيعترف بانه الشباب كاين اللي مضرور مسكين، كاين اللي تيتعاطى المخدرات ماشي لخاطرو، كاين اللي تيدير بزاف الحوايج ماشي لخاطرو. اذا انا ماشي ضد الحقوق الانسان، ولكن انا ضد واحد الانسان اللي هو يهز رايه غير مغربية او ما يقولش عاش الملك، انا هو اللي ضد. اما اي حاجة قالها اي واحد على الحقوق ديال الوطن راه انا معاه، ولكن باش انسان يعاير الناس ويسب الناس ويسبنا وكشي انا ضد. الا كان الزفزافي غادي تلقوا سيدنا في هاد العواشر، الله يجازيه بخير. هذاك الشيء تيبقى للملك، هو اللي ولي امر ديالنا، هو اللي تيعرف مصلحة بلادنا. والله يطلق سراحو، والله يلاقي الشمل ديالنا كاملين، كنا نكونوا كي الريف كي كازاوا كي العرب كي الصحراء كي الداخل، كنا كيف كيف، كنا مغاربة ونجمعوا على المحبة وعلى الخير خوتي.